Salut les copines, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur cette nouvelle vidéo. كيما ديما عودتكم فيديو خفيف وظريف راح نبارطاجي فيه معاكم حوايج ياسر. كيما ديما عودتكم في الفيديوهات نتاعي راح تلقاو تغطية مشتريات بارطاج دي زيدي. لكن انتم انتريسي وتحبوا تشوفوا هذا النوع من الفيديوهات خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. اول حاجه بتتباهى معاكم كما راكم تشوفوا هو هدايا لو ليفر اللي كنت كومونديتو لولدي من لو سيت لافناك. كانوا طلبوه عليه في ليكول بيان سور، ولهنا حبيت نبارطاجي معاكم على خاطركش على بالي باللي كاين ياسر دي مامون اللي طالوا يفركتوا من بلاصه لبلاصه. انا بيرسونيلمون كل عام نشريلو لي ليفر نتاعو من لو سيت، تجيني توفر عليا الجهد وتفركيت اون بليس يوصلوني في ساعه. نكومونديهم توجور اليوم يوصلوني اليوم وغدو، يعني فريمون ما ياخذوش ميم با 24 اور ويكونوا ديجا ديسپونيبل. ولي ليفر جينيرالمون لا ليفريزون تاعهم تكون اوفرت، سي بور سا حبيت نبارطاجي معاكم هدايا البون بلان. بيتيتر كاين لي انتريسي راح نعديو مع بعض. انا باه نبارطاجي معاكم التغطيه اللي كنت شريتها من اوشون. كاين دي برودوي اللي مولفه بهم مولفه نشريهم كيما هذاك لي غافر، وكاين دي برودوي اللي راح نتستيهم كيما سبيكولوس تاع اوشون اول مره راح نجربو. هذاك اللي نعطو لكم في يدي هذاك تاع ليدل، دابيتود نشريه من ليدل ولا من انتر مارشي، مي كي لقيتو في اوشون قلت بوركوا با ما نجربوش كوم سا ما نطلش فركت عليه من بلاصه لبلاصه. كي جربته صراحه غير نادير، لا كاليتي تاعهم ملاحه دو توت فاصون عندهم لو ميم غو سوف لومبالاج اللي نبدلوا لا مارك دو ماغازان. هذاك الكيك تاع سيترون سي البنات كنا طيحوا فيه شريوه دوغوه اون توري، سورتو الا كان نتوما تحبوا الحوايج تاع سيترون. نتوما على بالكم بلي اي حاجه تاع سيترون نعشق فيها. كنت شريت اوسي دي غاتو تاع نوات كوكو، نحب ياسر نوات كوكو اوسي شريت اللوبيا والعدس فريمون تشهيتها. اللوبيا اليابسه هذه دابيتود ما نشري هذيك اللوبيا كريني اللي نشراها من لو كلير، ما تلقاوهاش ايور، تلقاوها غير في لو كلير. لكن انتريسي كنت ديجا بارطاجيت معاكم هذيك اللوبيا كريني تطلع كانك مفصينها ومخبينها نتوما في الكونجيلاتور. مي هذه اللوبيا اليابسه فريمون حبيت نشراها. دابيتود نشري تاع ساميه، فركت عليها بارتو في كارفور في اوشون، ما كانش تاع ساميه لقيت هدايا الموديل قلت نشريه نجربو. كوميم ديت منه كيلو عدس وكيلو لوبيا. طيب ديجا لوبيا جات فريمون دوب في الفم، فريمون طيب تري تري بيان. لكن ما كانش مالفين تجربوها، ننصحكم انكم تديو منها هذه اللوبيا. انا بيرسونيلمون نعود ديما نشراها. كنت اوسي شريت الطون، شريت الجو، شريت حوايج ياسر كيما نقولوا حنا تاع تو لي جور. حبيت برك نقول لكم باللي بالنسبه للتغذيه عندي حوايج نشريهم كل شهر اساسيات تاع الدار. باغ كونطخ عندي حوايج نشريهم تو لي 3 4 جور باسكو نكونسوميوهم بشكل كبير. اوسي كيما ديما نبارطاجي معاكم توجور الخضره تاعي نغسلها نخليها تشيح تري تري بيان، نمسحها. كي تعود تمسح بيان سور هنا الغيزان خليته غير يستقطر تري تري بيان، فرشت لو بابي ابسوربون وراح نخبيه تو سامبلومون. انا بيرسونيلمون الخضره تاعي كامل نغسلها ما عندي حتى مشكل. باغ كونطخ نشري توجور الكميات اللي نقدر نكونسوميهم في هذيك السمانه. كيما لهنايا هدايا الغيزان كنت شريته من اوشون. دابيتود نشري الخضره تاعي شي ان بريمور، كنت ديجا بارطاجيت معاكم هديه ليدي مي بور ديباني يا با د مال. باغ كونطخ لازم عليا باه نروح نشري لي فروي محتاجتهم مع بالمير عرضتنا وراح نديهم لها معايا. كيما شفتوا في الفيديو السابق هذيك الكورباي اللي كنت بارطاجيتها معاكم في لافين تاع لا فيديو، هذيك ما بالمير هي اللي جابتها لي، وهذه لا بلانت اوسي سي ما بال سور اللي جابتها لي. نقول لهم ميرسي بوكو مي شيري. صراحه ياسر فرحت بهذه لا بلانت سورتو باسكو نموت على حاجه اسمها بلانت، حاجه خضره في الدار تجيني تعطي حياه. ديجا كنت بارطاجيت معاكم قداه من مره لي بلانت اللي تجيبهم لي بنتي من ليكول نتاعها، ياسر نفرح بهم. ديجا المره الجايه جو في بارطاجي افيك فو لا بلانت اللي نعتها لكم في فيديو من الفيديوهات السابقين. لا بلانت قد ما كانت قد ما ولات صراحه كي نشوف لا بلانت ياسر كبرت وطولت معايا. نحس باحساس جو سي با بور فو مي انايا ياسر نفرح سورتو كي يعود هذوك لي بلانت عندهم اون فالور سنتيمونتال بالنسبه ليا. اوسي راح نبارطاجي معاكم لي بلانت اللي كان دارهم لي مون بوبير، عمل لي با مال دو بلانت ياسر فرحت بهم اوسي. لهنايا اللي فيه حبيت نبارطاجي معاكم دو كريم اللي كنت شريتهم صراحه مازالت ما جربتهمش، حبيت برك نبارطاجيهم معاكم. كان تحبوا نهضر لكم عليهم بيان سور راح نعمل لكم فيديو وين نهضر لكم ونعطيكم رايي لكن افيكاس او با. حبيت نقول لكم باللي لا كريم الاولى اللي نعطيها لكم هذيك سي اون كريم انتي تاش، ولا كريم الثانيه سي اون كريم انتي ترانسبيرونت هذيك سبيسيال نورمالمون بور لي مان لي بيي اي لو فيزاج. pour la transpiration excessive انا personnellement شريتها على transpiration تاع le visage نتاعي. après je ne sais pas si elle est efficace ou pas. هذوما لي دو de la marque Ducré. صراحه اول مره راح نجربهم. sinon à part ça كي نجربهم ونكمل راح نعطيكم رايي فيهم بكل صراحه.
جوست حبيت نقول لكم باللي هادوكا لي كريم كنت شريتهم من لا بارافارماسي تاع اوشون، جوست للبنات اللي هما انتريسي، سينون تقدروا تلقاوهم ان بو بارتو في لي فارماسي لي بارافارماسي. وين تحبوا تقدروا تلقاوهم. يسوفي باكا تسقسيو على مارك. بيان سور كيما قلت لكم البنات انا مازلت ما جربتهمش، يعني ما نقدرش نقول لكم لا كان افيكاس و با. كان تحبوا رايي فيهم خلوا لي في لي كومونتير كوم سا نعاود نهضر لكم عليهم. هنايا كيما راكم تشوفوا ان باساج اوبليغاتوار عند الجزار. شي لو بريمير نتاعي كوم سا ندي الفواكه اللي كنت هدرت لكم عليهم، باسكو لازمني نعمل اون كوربه اللي نداها معايا في يدي كي نروح عند بالمير. جو سي با بور فو، مي حنايا لازم حاجه نديوها في يدينا، سي با اون اوبليغاسيون، مي ماخذة خاطر ما فيها باس. بالنسبه للحم كيما راكم تشوفوا ما ديتش حاجه كبيره، ديت فري سور لي سكالوب والفيون داشي. بالنسبه للسكالوب نقسمها في كل ساشي نحط 4 ترونش باسكو حنايا 4 في لا فامي، و لو فيون داشي نحط 400 غرام في الساشي. دون لو كا وين يجيني انفيتي نجبد 2 ساشي ولا على حسب واش راح نطيب. سور الحوايج اللي راح نحطهم في الفريغو نحطهم في دي بواط كيما هكايا اللي يتقفلوا تري تري بيان كوم سا ما يلموليش الراحه ما يطلقوليش الراحه. الحوايج اللي راح يتحطوا في الكونجيلاتور نحطهم في دي ساك اون بلاستيك بيان سور اللي نطيشهم ابري. سي بور سا كيما راكم تشوفوا اون سو مومون راني نشري فيه هادوما، ما عادش نشري هادوكا تاع الزيب. تاع الزيب نخليهم غير باغ اكزومبل لي ساندويتش الحوايج تاع ولادي، على خاطركش هادوما كي نحطوا فيهم اللحم بالنسبه ليا ميم نغسلوهم بالجافيل بالماء سخون تري تري بيان يقعدوا فيهم راحه هكا سبيسيال. سي بور سا جو بريفير هادوما. وهادوما سي دي ساشي لي طيشوا. انا موالفه نشريهم من كازينو، نلقاهم اوسي في كارفور. سي دي ساك سامبل كيما هادوك نقولهم انا تاع دزاير اللي يجيو صفر. لهنايا راح نغسل لي فروي لي ليغوم اللي كنت شريتهم. وحبيت باك نقول لكم باللي انايا دوبي توجور نغسل. انا اصلا تربيت كيما هكايا، ماما تغسل كل شيء مهم الحاجه نقيه لازم نغسلوها نمسحوها قبل ما نحطوها في الفريغو. وهذوما لي زابيتود كل واحد يتربى عليهم، كل واحد كيف يحل عينيه كيفاه امو تعمل قدامه، كو سوا في الطياب في الفريزه في النقيد في الميناج في اي حاجه. ميم في الحوايج اللي تحطهم امك في لاكوزين. انا صدقوني يا با لونطون مون فيس الى اوفر البلاكار نتاعي تاع الكوزينه قال لي ماما الراحه تاعو كيما ريحه الدار تاع مامي. ما يقولوا الطبع يغلب التطبع، يعني حاجه كيما تكونيش متربي عليها ومغروسه فيك تعملها مره زوز ثلاثه ومن بعديك تطيشي. لازم فريمون لكن حبيتي تربي بنتك على نقا على نظافه على الفريزه على التنظيم، لازم هذاك الشيء تشوفوا فيك انت. لازم فريمون تكبر وهي متعلمه هذاك الشيء، على خاطركش كان كبرت وتربيت على عادات معينه امبوسيبل تقدر تبدلهم. لهنايا زدت شريت الهندي، سي بارمي لي فروي بريفيري نتاعي تاع الصيف. راح نبارطاجي معاكم اوسي الكوربي اللي كنت وجدتها بندها معايا كي نروح عند ما بالمير. راح نخلي كما مع الصور ونرجع لكم فيما بعد. وصلنا مع بعضنا لاخر فقره في هدايا الفيديو. راح نبارطاجي معكم ان بيتي ديسير كيما الكريمه بس بفاسون بلو فاسيل على الكريمه ونطلعوا نكسروا في الليزو. هديه تعطيكم نفس النتيجه بطريقه اسهل وابسط. عندنا الزوج نتاعي يحب ياسر الكريمه، سي بور سا نعمل له هدايا ديسير اسي ريغوليرمون. دي فوا نعملوه له بالطريقه التقليديه، يعني لا غوسيت اللي نعرفوها، وساعات نعملو كيما هكايا ويجيني ياسر سهل. اول حاجه هنا حنعمل غير ساشيه، صافي غديت غير نص ايترا تاع حليب، خلطت معاها بواطه صغيره تاع كريم ليكيد. الكريم ليكيد تعطاها اونكور بنه وتزيد تخليها لكم تجي عاقده بلوس، سورتو بالنسبه للناس اللي يحبوا هذا النوع من لي ديسير راح تعجبكم هذه الطريقه. لهنايا راح نستعمل ساشيه تاع فلون.
بالنسبة ليا كنت خيرت فلان جو كراميل، نتوما خيروا الفلان اللي تحبوه. ضفت لها واحدة مغرف تاع نشا وخلطت تخي بيان بارد في بارد قبل ما نحطوه على النار. بيان سور بعد ما نحطوه على النار وسي ما نحبسوش من التخلاط. لازم فريمون نحاولوا نخلطوه تخي بيان باه ما يعملولناش لي غرومو، وباه وسي يعقد لنا بطريقة مليحة. لازم وسي النار تكون هادية البنات، حتى انت تحصلوا على قوام يكون فريمون ثقيل. نحيوه من فوق النار بيان سور، نكونوا على جنب وجدنا لي فيغين اللي راح نحطوا فيهم هدايا التحليه. لهنايا كيما راكم تشوفوا في الفون تاع لي فيغين نتاعي حطيت لي كوكيز، كل واحده حطيت فيها دو. حاولت نكسرهم باه يجيني كي الفون، وحنحط فوق منهم بيان سور هذاك اللاكيد. راح نزينهم من الفوق بالمكسرات على حسب نتوما واش عندكم في الدار. انا كان عندي جوز مرحي حطيته. تقدروا تحطوا اي مكسرات تحبوهم نتوما كيما تقدروا ما تحطوا حتى حاجه من الفوق، يجيكم ياسر بنين. تحطوهم يبردوا بيان سور، ومن بعديك تقدموهم بهذاك الشكل يجيو مذاق ولا اروع. كون جربوهم البنات خلوا لي في لي كومونتير، ولا كان مولفين ديروها هذه الطريقه وسي خلوا لي في لي كومونتير. هنا كيما راكم تشوفوا راني قاعده نحط فيه هذاك الجوز اللي كان مرحي. توجور انايا كي نرحيه هكا ويبقى لي نحطو في دي بوايط يتقفلوا تري بيان ونحطو في الفريغو ويجيني جاهز. لهنا هذه هي الكميه الاخرى اللي بقات لي بيان سور هنايا راح نكملها. وفي مده ياسر قصيره حضرنا ان ديسير للسهره. لهنايا البنات لا فيديو توش على سافان، جيسبر تكون نالت اعجابكم، جيسبر البارطاج نتاعي يكون عجبكم. نيزيتي با ا لايكي ا سابوني ا كومونتي ا بارطاجي مي فيديو مع اهلكم احبابكم اصدقائكم لكن عجبكم بيان سور. خليكم في رعايه الله وحفظه. باي باي الى الملتقى وفيديو جديد.